شنو دابا؟ ما نوشمش؟ انا وريتك الفيديو. انا عمر شو واش كنقول لك، شي الا كان على الوشام عنساه عنساه، والله لا كانت لك واخا نعرف. كلشي واشم، علاش ما نوشمش؟ انا بغيت ندير الوشمه. ما تصاور راه كنا كنديرو مع داكشي ديال المسكه المسكه، وكتخرج داكشي تميكس عليك انايا، داكشي اللي كتصور هي كدير دوك التصاور كتحيد. دابا ياك شفتيهم، ها هما السيد بوشمتو حيدها صافي، ومن بعد كيدار الليزر، زعما هادشي ولا كيتحيد. والله واخا يحيد بالكومه، والله عمر واخا يحيد بالكومه لا كانت لك. وسير تلعب، سير ما قعدك ما يديها، سير. واخا شي نهار انا غندخل عليك، دخلت عليك لقيتيني واشم. ولا دخلتي حتى غنخرج، حاجة وحده، لا خرجتي حتى انا غندخل. المهم واحد فينا يبقى في الدار قسما بالله. يعني والو. سير عمر، استغفر الله، هادشي اللي كدير راه حرام، راه جداواتنا داروه ما كانوش مساكن عارفين. وعلاش جداتك كنتي كديرها؟ جا داك الوقت كنا وشمس، هذيك الوشمه كتجي زوينة. ها يعني باغا وداكشي. ها هي هضرات. عمر وهي ما جدودنا. وهي ما جدودنا. نوشم هنايا نكتب امي، امي منبع الحنان. عمر عرفتي تكتب امي زائد ابي، والله ما تكون لك. نوض عمر، عندك شي شغل متقليد؟ واش ما عندك ما يدير؟ دفلت عليا، دفلت عليا. دفلت عليك، ماشي ندفل عليك. اشنو غن والله العظيم واش الهضرة هذه كتقال؟ دابا انت نكتب هنا امي منبع الحنان.